Salam alaikum, Mac Infinitis, doctorant en sciences économiques et de gestion, où dans la série de vidéos, on va s'intéresser à la microéconomie et plus précisément les marchés, يعني programme S2. وبالنسبة لكل marché, غادي نبداو بأن احنا نعرفوا بلو marché ومن بعد نعطيو لي كاركتيرستيك ديالو ونشوفوا كيفاش كيتحسب l'équilibre فيه. Alors من بعد ما شفنا le marché de concurrence pure et parfaite, le marché du monopole بالانواع ديالو بجوج اللي هما le monopole simple et le monopole discriminant, فهاد لا فيديو غادي نحاولوا نشوفوا le marché de concurrence monopolistique. كالعاده غادي نبداو بان احنا نشرحوا شنو كنقصدوا بهاد لو مارشي، عاد ديك الساعه ندوزو كيفاش كيتحسب ليكيليبر. الوغ بالنسبه لو مارشي دو كونكورونس monopolistique هو واحد لو مارشي اللي لي زونتربريز انتر elles كيكونوا en situation de concurrence, mais كل entreprise على حده كتكون en situation de monopole face à sa propre clientèle. Alors غادي نعطيكم واحد l'exemple concret باش هكا نفهموا اكثر le marché de concurrence monopolistique. Alors l'exemple ديالنا هو le marché des opérateurs في المغرب. غادي نلقاو اللي في المغرب كاين 3 opérateurs اللي هما اتصالات المغرب، انوي و اورانج. هاد لي 3 opérateurs ديالنا بيناتهم راهم en situation de concurrence, mais كل entreprise على حده فهي en position de monopole face à ses clients. علاش؟ لحقاش كل entreprise من هادو لي كليون ديالهم كيشوفوهم هما لو ميور. الوغ الا مشينا مثلا عند واحد لو كليون باغ اكزومبل عنده لوبيراتور انوي هادي واحد 10 سنين وحاولنا نقنعوه انه يمشي لان اوتر اوبيراتور ما غاديش يبغي، وبروبابلومون هو يحاول يقنعك بلي داك لوبيراتور اللي عنده هو لو ميور. فهاد لو مارشي كتكون عندنا واحد الحاجه سميتها لا ديفيرونسياسيون دو برودوي. دونك لي برودوي اللي كتنتج كل انتربريز ils sont similaires mais non identiques. يعني مثلا اتصالات المغرب اورانج و انوي كيعطيو لو ميم سيرفيس اللي هو انك تعيط في التليفون، تصيفط دي اس ام اس ولا اكسل الانترنت. دونك سي ان برودوي ولا ان سيرفيس سيميلير مي نون ايدونتيك. علاش؟ لحقاش مثلا كتقول لك واحد لونتربريز نعطيك مثلا 10 د السوايع و100 اس ام اس و10 جيجا ب 50 درهم مثلا، ولوطخ مثلا كتعطيك واحد لوفر اخرى بان اوتر بري انسي دو سويت. دونك لو سيرفيس كنقولوا هنا بلي سيميلير مي نون ايدونتيك. بالنسبه لو بري في لو مارشي دو كونكورونس مونوبوليستيك ديبون دو لا كونتيتي سور لو مارشي. باغ اكزومبل في الاول باش كان عندنا ان سول اوبيراتور في المغرب كانت الدقيقه ديال لابيل فريمون غاليه. ابري دخلوا دوطر كونكورون دونك لو بري بقى غادي كيهبط. également في هذا المارشي ما كاينش دي بارير على لونطري، كاين ليبر اكسي. دونك في هذه النقطه بحالو بحال المارشي دو كونكورونس بور اي بارفيت. دونك حتى في هذا المارشي غادي يكون عندنا ان اكيليبر ا كور تيرم و ان اكيليبر ا لون تيرم. دابا غادي ندوزو لكيفاش كيتحسب ليكيليبر دو مارشي ا كور تيرم، وهنا بالضبط بحال لو مارشي دو مونوبول. دونك لو كالكول d'équilibre كيكون par la vérification de l'égalité coût marginal égale recette marginale. وكما قلنا الrecette marginale هي la dérivation ديال recette totale و الcoût marginal هو la dérivation ديال الcoût total. دونك كالعاده باش نعرفوا كيفاش كيدير يتحسب ليكيليبر غادي ندوزو لواحد لابليكاسيون. دونك ليكزارسيس ديالنا كيقول بلي واحد لونتربريز اي اون سيتوياسيون دو كونكورونس مونوبوليستيك، عندها واحد لا فونكسيون دو كو توتال كتساوي 0.5 اكس على بويسونس 3 ناقص 6 اكس او كاري زائد 26 اكس زائد 2197. Et la demande propre de cette entreprise est de P égale ناقص 6x زائد 316. Donc السؤال هو calculer l'équilibre à court terme de cette entreprise. Alors كما قلنا l'équilibre à court terme كنلقاوه en vérifiant l'égalité coût marginal égale recette marginale. Le coût marginal هو la dérivation ديال الcoût total، donc غادي يعطينا 1.5x au carré ناقص 12x زائد 26. également خصنا نلقاو le recette total اللي هي la fonction inverse ديال لا دوموند اللي هي ناقص 6x زائد 316 فوا x. دونك غادي تعطينا الغوسيت توتال ناقص 6x او كاري زائد 316x. حنا كتهمنا لا غوسيت مارجينال، دونك غادي نديرو لا غوسيت توتال ديالنا لا ديريفاسيون باش تعطينا ناقص 12x زائد 316. اي اون كونفرونت لا غوسيت مارجينال و لو كو مارجينال وغادي نلقاو بلي لا كونتيتي ديكيليبر هي 13.9. من بعد غادي نشدو ديك لا فونكسيون انفيرس دو دوموند وغادي نعوضوها بالاكس يعني بلا كونتيتي اللي خرجت لنا باش غادي نلقاو بلي لو بري كيساوي 232.6. اي بالنسبه لو بروفي كالعاده كيساوي غوسيت توتال ناقص كو توتال. الغوسيت توتال كتساوي لو بري فوا لا كونتيتي ديكيليبر ناقص ونرجعوا لا فونكسيون دو كو توتال ونعوضوا بلا كونتيتي ديكيليبر اللي خرجت لنا اللي هي 13.9. وفي هذا لو كا غادي نلقاو بلي لو بروفي ا كور تيرم هو 391.19. دونك توجور خصنا نديرو ان كومونتير. دونك خصنا نوضحو بلي كوم كوا en position d'équilibre la quantité هي
13.9 و le prix d'équilibre هو 232.6 وبهاد la quantité وهاد le prix l'entreprise ديالنا اللي en situation de concurrence monopolistique va réaliser un certain profit de 491.19. Alors من بعد ما شفنا l'équilibre à court terme ودرنا واحد l'application فيه دابا غادي ندوزو l'équilibre à long terme. Donc باش نلقاو l'équilibre à long terme كنديرو la dérivation ديال الغوسيت moyenne كتساوي la dérivation ديال le coût moyen. من بعد كنلقاو la quantité d'équilibre à long terme وكنعوضوها في l'équation le prix égale coût moyen. مع العلم أن la recette moyenne هي la recette totale divisée sur x و le coût moyen هو le coût total divisé sur x. و le profit à long terme بحال le marché de concurrence pure et parfaite à long terme كيساوي 0. Donc نديرو واحد l'application على le calcul d'équilibre à long terme ونكملو عليها نفس l'exercice ديالنا. Donc كما قلنا باش نلقاو l'équilibre à long terme خصنا نديرو la dérivation ديال la recette moyenne كتساوي la dérivation ديال le coût moyen. Alors le coût moyen باش نلقاوه كنشدو لا فونكسيون ديال الكو توتال وكنقسموها على اكس. الوغ وبالنسبه لا روسيت موين فهي سوا روسيت توتال سور اكس دونك كتساوي لا فونكسيون انفيرس دو دوموند. دونك لا روسيت موين كتساوي ناقص تا اكس زائد 316. من بعد كنديرو لا ديريفاسيون ديال لو كو موين اي كنديرو عاوتاني لا ديريفاسيون ديال لا روسيت موين. Et ensuite, كنديرو la dérivation ديال la recette moyenne كتساوي la dérivation ديال le coût moyen ونخرجوا la quantité ونمشيو نعوضو في l'égalité prix égale coût moyen. donc ملي غادي نعوضو في هاد لو كا غادي نلقاو بلي le prix كيساوي 201.5. donc اللي نقدروا نقولوا في هاد لو كا بلي à long terme يعني en position d'équilibre كنلقاو بلي la quantité هي 13 و le prix هو 201.5 وكيف ما قلنا يعني le profit à long terme كيساوي 0. Pour récapituler, le marché de concurrence monopolistique هو واحد le marché اللي كتكون فيه l'entreprise ديالنا en situation de monopole face à sa clientèle و في واحد la position de concurrence par rapport aux autres entreprises. Où l'équilibre à court terme se calcule en vérifiant l'égalité coût marginal égale recette marginale. Donc هنا كتخرج لنا la quantité d'équilibre وكنمشيو نعوضوها في la fonction inverse de demande باش نلقاو le prix d'équilibre. Alors بالنسبة le long terme باش نلقاو l'équilibre خاصنا نمشيو نديرو la dérivation ديال le coût moyen كتساوي la dérivation ديال la recette moyenne. وهكا كنلقاو la quantité d'équilibre وكنمشيو نعوضوها في l'équation prix égale coût moyen. Alors هكا باش نلقاو le prix d'équilibre à long terme. وكيف ما قلنا le profit toujours à long terme كيساوي 0. فوالا دونك هادشي اللي نقدروا نقولوا في هذه الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيوها مع صحابكم باش يستافد اكبر عدد ديال لي étudiants. Et bien sûr si vous avez des remarques ou des questions n'hésitez pas انكم تخليوهم لي soit في des commentaires soit vous me contactez sur Facebook. Ciao ciao.